قبل من ديك اللعبة ديال هاد الفيديو هو جزء من بغيت نشرح واحد اللعيبة مهمة. باش ترسم اي جرافيتي عموما ولا throw up كدوز من خمسة المراحل. المرحلة الاولى هي تطراسي الجرافيتي ديالك، المرحلة الثانية تدير ال remplissage، الثالثة outline ولا ال contour، المرحلة الرابعة هي l'ombre ولا 3D، الخامسة هي ال highlight. نهضروا شوية على الفيديو اللي قبل باش اي واحد كيتفرج دابا يفهم ال contexte ديال هذا الفيديو. شحال هادي كنت درت واحد la case في story انستغرام، قلت للدراري يكتبوا لي سمياتهم باش نديرها لهم غرافيتي في الحيط، وجاوني تقريبا شي 30 سميه. الفيديو اللي قبل درنا ال traçage ودرنا ال remplissage، دابا وصلنا للمرحلة ديال ال outline، غادي نديرو موراها l'ombre وال highlight. هذا الفيديو هو جزء من واحد السلسلة ديال الفيديوهات كنوثق فيها كيفاش غادي نستعمر هذه الخريطة بالغرافيتي. بقى معايا وشوف كيفاش غادي تولي هذه الخريطة قبل من 2024. في هذا الفيديو على جوج المراحل درت ال contour 16 pièces باش الفيديو الجاي نكملوا 14 اللي بقاو وندوزو لحاجة اخرى. ودابا نخليكم مع les pièces كاملين اللي درت لهم ال contour في هذا الفيديو.